نروح لفاصل، خلي نسمع من عندك الابيات. اي طبعا قال سلام احب لي وحده وتحبني. اي اي قاعدين. اي فجو احد مكسور. إيه انت لسان حاله. اي جا مكسور وضايج، قلت له ايش بيك يا معود؟ اي قال والله احب وحده وتحبني. من حقه. اي ومشيت عليها. اي مشى الوليد. يا الله. اي مشيت عليها وامها ما قبلت تنطيني. ابو قلت له زين ابوها بلشي كذا، قال ابوها يريدني بس ما بيده بس ما بيده شيء. ما بيده شيء الرجال، العصبي بيده المرأة. قلت له شو تريد؟ قال اريد تحل مشكلتي. برد قلبه يا اخي، برد قلبي. قلت له okay عجل يلا برد قلبه. برد قلب كل واحد ما نطت له. فعاد دزيت له زهيري. اي قال ها سلام. قلت له القلب مو دم يجري البيه بي دمها. القلب مو دم يجري البيه بي دمها. ووصيت ابوها. القلب مو دم يجري البيه بي دمها، ووصيت ابوها قلت له تموت بي دمها. اي قبل المنادى افز. لساني بي دوم. ها والشيب مال الشعر يا ناس شيء بيده، ومباد حيلي ولا ظل حيل شي بيده. مقرود ابوها، مقرود ابوها ابد ما ضال شي بيده، وامها قوية وشغلت اليوم بيد امها. امها قوية وشغلت والله بردت قلبي والى اليوم ما انطوه. الله يديمك، بارك الله فيك، ابداع والله يديم عليك الابتسامة.